بصراحه تجربه مع طاليس كانت تجربه زوينه. كيعيط ليا كيكوراجيني، لا انا لا خويا فتوحي كنقولوا له شابو ليك فوق الشابو اللي داير اخويا طاليس. ميرسي طاليس، حيت فيما كندوزو في شي برايم كتعيط لينا وكتشجعنا. راك عزيزه طاليس، الله يحفظك. المشكل عندي مع موج شابو، وبغيتو يعطينا فلوسنا حيت اصعب حاجه في الدنيا تاكل العرق ديال الناس. طاليس السلام عليكم. عواشر مبروكه علينا وعليك. ما سحبش انك كترمضن قبل رمضان سي عبد العالي لما اش هاد الزربه بلاتي رمضان هذه كيفاش نترمضن قبل رمضان؟ كترمضن قبل اولا انت عرفتي علاش جيتي هنا؟ لانه في القضاء والنيابه العامه قاضي تيسمع من جوج الناس. كيسمع من جوج الناس، وإلا كنا استنطقنا شي واحد وبانوا شي معطيات من بعد كنكملوا التحقيق. ما فهمتش، يعني الطرف الاول دابا الطرف الثاني خصو يهضر باش تقدروا تاخذوا ديك الساعات. انت دويتي شحال هذه في قفص الاتهام ودرنا لك المحضر، ولكن من بعد ظهروا مستجدات في القضيه ديالك، ومازالين غيظهروا مستجدات في القضيه. اش كتشوف في التلفازه مازال حداك؟ غيجي. اش كتشوف في التلفازه حداك؟ تنشوف واحد الوليد. شكون هو هذاك السيد؟ واحد الشاب وسيم غادي تيشق طريقه دقه دقه، ولكن هذا هو اللي تيشق طريقه ديال بصح تيشق الناس هذا باش يلاه يقدر هو يوصل. لانه كاين واحد بلاتي باش خليني نكملها بلاتي. حيت كاين واحد النوع اللي تيقلب على ما يسمى بالشهره والبوز كيف ما بغى يكون نوع، سواء بالعمل الفني سواء بالهضره في الناس سواء باي حاجه. دوك هذا الوليد هذا من بين هاد الناس اللي تيديروا هاد القضيه هادي، تيسبوا وتيديروا في اعراض، تيهضروا في اعراض الناس باش يلاه هما يقدروا يبانوا ويبقاو عايشين في الوهم. طيب طاليس، من شحال هادي والكلام كيدور عليك انت، وكنا تذكرنا فيها شحال هادي، على انك كتستغل الناس في الفرقه، على انك كتظلمهم ماديا، على انك كتحتكرهم بواحد الطريقه ما مقبولاش. شو دابا انا هاد شويه هذا اللي قدامك داير هادشي كامل. وخرجت دابا شهاده ديال مهدي بالعياشي اللي واحد من الاعضاء الفرقه اللي قال كلام كيأكد هادشي. قبل ما ندخلوا في التفاصيل سي طاليس، سمعنا لوديو ولي زوديو بلوتو اللي صيفط ليه كلام يد له الجبين تماما. واخ دابا سولتيني نقدر نجاوب طبعا، وتخليني نجاوب تنسالي الجواب ديالي. تفضل. الور اولا انا هذاك الاوديو وهذاك او الخرجه الاعلاميه كلها اون جينيرال تصدمت فيها كيف ما تصدموا فيها الناس، لانه هذا ماشي فن، ماشي هذا خبث من الشخص اللي دار هذه العمليه دي. لانه انا ملي تنصيفط لك اوديو اللي تنقول لك فيه اودي راه واحد القضيه ما خداماش ليك وانت يلاه بادي وتتقول بسم الله غتهرسك، حيدها. نقدر نكون تنهضر معاك مطلوق، راك صاحبي، راه ماشي يلا تلاقيت بيه والسلام سلام. انا صاحبك تسبني؟ ما تنسبش، انا طريقتي في الكلام هي هذيك. نبي؟ لا ماشي نبي. دابا دخلنا عليك بالله رمضان انت ما تتخسرش الهضره. وسؤال شي صاحبك شي عشيرك ما تتصيفطش انت وياه، ما تتصيفطش انت وياه شي اوديو بحال هكا. انا تنهضر مع واحد من الاعضاء ديال الفرقه وخوفا عليه من انه تنوض عليه شي ضجه، تنقول ليه اودي افلان حيد هذاك الشيء اللي بوستيتي. هذا هو المضمون ديال الاوديو. ما تنسبوش هو كشخص، تنسب هذاك الشيء اللي حط اللي ما مزيانش ليه هو واللي ما مزيانش ليه في لاكارير ديالو. تنقول ليه بوستا. وشنو بوستا؟ هو بوستا واش ممكن تعطيني شي حوته؟ هذه المغاربه كاملين عارفين شنو هو المعنى ديالها الحقيقي. انا حيت ما خداماش لي وحيت باغي لي مصلحه ما كنت ما مسوقش، نقول ليه دبر راسو يبارطاجي ولا يبوستي اي حاجه واحده اخرى. صيفط ليه اوديو وهذاك الاوديو بيني وبينه، ماشي صيفطو ليه بوستيتو في انستغرام ولا بوستيتو في فيسبوك. سي الاوديو اللي غادي لهذاك الشخص المعني بالامر. علاش انت تخليه عندك وتخرجوا بهذه الوقيته بالضبط؟ وعلاش يخرج سواء في هذه الوقيته سواء من بعد؟ شنو كان التفسير ديالك لهذه الخرجه؟ غادي تقول لي المؤامره لا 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 ما نقولش لك مؤامره، لا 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 باش ما نقولوش هذا الشيء كيأكد لا كل الامور اللي كانت كتوجه لعلي المهر طاليس. هذاك الولد شوف باش نشرح لك واحد القضيه، متى تكون في المدفع تكون معرض دائما للهجمات وتكون معرض للعصا وتكون كذا. وانا هذا الشيء عقت به معطل في المغرب، عقت به معطل هذه القضيه ديال متى تكون في الواجهه خصك توجد ظهرك للعصا، فهمتيني؟ انا موجود لهذا الشيء، ولكن ما تنتسناش ان واحد يوصل به درجه الخبث انه يخرج اوديو في هذه الوقيته. الوغ كو 2 سيمين قبل كان تيقول طاليس خويا وتعلمت منه واستفدت منه واخرج حوايج وحدين اخرين ونهضروا عليهم مازال في هذا اللقاء كامل.
خويا وصاحبي وتعلمت منه واستفدت منه وتيعيط ليا وتيسول فيا وتيصيفط ليا وكذا وكذا. علاش الاوديو يخرج دابا؟ وعلاش ما يكونش السؤال علاش طاليس كيتعامل مع الناس في الفرقه بديك الطريقه؟ سؤال، كاينه النتيجه ولا ما كايناش؟ انا قاصح في الخدمه، انا معروف عليا قاصح في الخدمه. شي بهاد ليكيب اي واحد خدمت معاه غيقول لك بان طاليس راه ما تنرحم حتى شي واحد في الخدمه، ولكن حاسبني على الريزولطا فين النتيجه النهائيه ديال داك العمل. راه تنضلوا نتخاصموا، عندك اصحابك الناس يجيو يتفرجوا سواء في لي سبيكتاكل سواء في هاد الاعمال اللي تنديروا، وحنا تنكونوا ضاحكين النهار كامل وناشطين وبخير وتنكتبوا داك الشيء بابتسامات عريضه. لا، راه تنتهزوا حتى للسما، ولكن حتى واحد ما تيسيقنا الاخبار. واش العائلات ديالنا ما عندهمش مشاكل؟ واش با ما تيتخاصمش مع امي؟ واش ما خسروش؟ القصحيه هي انه نغمق على الناس فلوسهم، وهي بلا خلينا نكملوا هذه النقطه عاد باش ندوزوا للفلوس. واخا انا كيعجبوني الفلوس. واش الاب والام ديالي انا عمرهم ما تخاصموا قدامي؟ راه عادي جدا، هذه سنه الحياه. ولكن الخيبه هي امي تجمع الناس ديال الدرب ودا تقول لهم قال لي وفعل لي وتوريهم اوديو وتوريهم فيديو وكذا. هادشي ما تيدارش. بغيتي تبان، بغيتي تراسي السميه ديالك، الله يسهل عليك، انا نكون اول واحد تيصفق لك. ولكن زعما باش تخرج اوديو باش تريبني، راه ما يمكنش. بغيتي تريب طاليس، ريبو بعمل فني، جيب احسن مني في الاعمال الفنيه. علاش تعتبرها انه باغي يريبك؟ وعلاش خرج الاوديو؟ كيتكلم على امور اللي كيعانيها. علاش خرج الاوديو؟ على مساله سؤال، علاش خرج الاوديو دابا الور كو 2 سيمين قبل كان تيقول هضره واحده اخرى؟ علاش بقى صابر مده عامين ونص عاد باش قال هادشي؟ طفحها. شنو طفحها؟ هو خرج قبل عامين ونص ومشى دوز تجربه ديال ستاند اب والناس عرفوه، هو لوبجيكتيف ديالو راه وصل ليه. هذا قلنا تفسيرك انت. شنو التفسير؟ التفسير هو انه شوف هذاك الوليد مسخرين سيناس وكلا وشراب ولبس زوين وجا دار الانترفيو ديالو، قال داكشي اللي بغى يقول وخرج قال داكشي اللي هو باغي باش يبان هو صغير ونبان انا كبير وانا ظالمو وانا نبان حقار وانا كذا وكذا وكذا. طيب انا الناس اللي يعرفوني قال مهدي بالعياشي او غيره واش صحيح او لا ماشي صحيح؟ شنو هو الكلام؟ بمعنى واش كيتسالوك الناس الفلوس كتغمق عليهم ماديا طاليس؟ يا صديقي انا نمشي معاك النقطه ديال الفلوس تدريجيا. هو هضر على واحد المساله ديال 1500 درهم اللي تنعطيه في الشهر. انا بعدا ما عنديش شركه تنخدم الناس سالاري، تنعطيش انا السالير لعباد الله. ما كاينش شي ارتيست عندي في ليكيب تياخذ سالير. هذوك دي زارتيست تنخسر عليه فلوس وتنوجد ليه واحد ليماج ديالو باش من بعد يبدا يربح بها الفلوس. فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ هذوك الوليدات اللي يلاه بادين حيت تيجيو ليكيب تيبان ليه رشيد رفيق، تيبان ليه يسار، تيبان ليه باسو سعيد ووديع، تيقول هذا علاش هادو تيربحوا الفلوس وعندهم الطوموبيلات وانا ما عنديش وانا تنكون خاصني نكون نورمالمون. دخلت ليكيب ديال ايموغاجي وليت مع طاريس خاصني نولي بحال هاد الدراري هادو. علاش راه دوك الدراري ما جاوش وصلوا لهادشي؟ 1500 درهم صعيب. خليني بلاتي انا جيك بلاتي باش ما نزربوش وما نحرقوش الاحداث. بغيت نولي بحال هادو وبحال هذا وبحال هذا وبحال هذا، ما يمكنش. خاصك ما تحرقش المراحل، خاصك دقه دقه وانت غادي باش توصل داكشي اللي وصلوا ليه. حيت الدراري راه كاين اللي تيجي عندي من دارهم حتى المدينه باش نتلاقاو باش يلاه نقدروا نخدموا. عمر شي واحد خرج قالها راه طاليس قال لنا ولا طاليس واكل لنا فلوسنا ولا كنا تنجيو من عنده من دارنا حتى المدينه باش نديروا. راه معاناه كيف ما انا دوزت حتى هما تيدوزوها. واش انا دوزت كفس من هادشي اللي دوز هاد السيد هذا؟ وعمرني خرجت سبيت شي واحد باش انا نبان واعر. ما نسبوش، انا نخدم ونبين خدمتي. هذه اولا. ثانيا هذيك 1500 درهم اللي تيهضر عليها السي الرمداني هو واحد لو جيست مني انا تنقول، حيت هاد الوليدات يلاه بادين وما عندهمش مدخول، تنقول نعطيهم واحد السالير. كتصدق عليهم زعما ماشي كنصدق عليهم، تنتعاون انا. واش انا هادشي لا الا كان شي واحد خدام انا نسولك سؤال عاد سولني. واش عمرني خرجت في شي منبر اعلامي وقلت بانه انا تنتعاون مع هاد الوليدات ونعطيهم واحد البركه في الشهر؟ عمرني قلتها وعمرني ما غنقولها. وشي هاد السيد هذا اللي قال فيه هاد اللعيبات هادو درت فيه بزاف ديال الحوايج مزيانين وما نقولهمش، خليهم من بيني وبين مولايا. ما محتاجش انا التعاطف ولا باش نبان زوين ولا انا تنقول غير مساله ديال توصل بيا درجه. عرفتي شحال من اوديو انا عندي ديال الناس، واش نبدا نخرج في الاوديوات باش نريب عباد الله؟ راه ما يمكنش، راه شي حاجه ما تتقبلهاش العقل. شكون اللي باغي يريب؟ حاربني بما هو فن. الناس تيشوفوا النجاحات الحمد لله متتاليه ورمضان حاضرين وبقوه، الاعمال ديالنا تناقش تهضر عليها سواء بالخايب سواء بالزوين، لي ميساج يوصلونا، الناس تيبارطاجيو لي زابيل، الناس فرحانين وتيشجعونا. كاين الناس اللي تيديرونجيو من النجاح ديال الناس وحدين اخرين، عادي جدا انهم يخرجوا لك يديروا لك عصا في الرويضه ويديروا باراج ويديروا رويده ويديروا هادشي. واش هذا الكلام ماشي صحيح فيما يتعلق بالفلوس؟ باش نكملوا 1500 درهم تنعطيهم، تنقول انا هاد الوليدات يلاه بادين هاك وهاد طرفت الفلوس باش منين نقول لك اجي باش نخدموا
تجي ما تقولش راه ما عنديش فلوس ولا شي لعيبه، باش ملي نقول لكم سيروا تغداو ما تقولش راه ما عنديش في جيبي الفلوس. اما انا تغدا كل ما تاكلش، انا انت خدام معايا واش انا امك غنبدا نصرف عليك؟ هو تيقول انا تنموت وتنسخف بالجوع، هو جالس في قهوتي. هذيك حقره بمعنى كيفاش حقره؟ اش بيني وبينه؟ واحد خدام معاك محقور خدام معايا. انت ملي تخرج للخدمه واش تدي معاك المستخدمين كاملين اللي كاينين هنا تغديهم؟ انا راه مستخدم بحالهم. سؤال واش مول الشي تيجي ماشي خليني هو الرمضاني طاليس ماشي هو الرمضاني. لا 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 طاليس هو الرمضاني. وشوف والتكرفيس اللي دوز هذا عبد ربي اللي قدامك ما دوزو حتى شي واحد. وما غاديش نقول وما غاديش نسب الناس، لان الناس اللي علموني ووراوني باقي تنشكرهم الى يومنا هذا. وكاين اللي منهم واكل لي فلوسي، كاين منهم اللي ما خلصنيش، كاين اللي منهم بزاف د الحوايج، ولكن تنقول شكرا لكم حيت علمتوني. عمرني ما غنخرج تلقاني تنسب انا شي واحد. انا شوف حتى لي زانترفيو ما تنبغيش نديرهم الا الا ما كنت جاي نهضر على شي عمل فني، تنبغيش نجاوب انا عباد الله اللي بغى يقول خليني بلاتي فلوس حيت انت ضرنيك الفلوس. ضرني الفلوس. واش هذيك 1500 درهم بلاتي؟ لا لا الله يحفظك. لا لا باش الناس تفهم انا جاي باش نوضح للناس شنو تنقول لهاد الوليدات. هاك هاد الامانه ديال الفلوس ديرها في جيبك، باش ملي نقول لك اجي عندي جي تخدم ما تقولش يا ما عنديش. مني تطلع الاموغاجي وتتلعب لو سبيكتاكل ولا لو سكيتش وتلعب بيرسوناج تلعب تاخذ واحد القدر د الفلوس. يعني فين هو فين شنو تدخل لي انت؟ راه ما تدخل لي والو. انت ما تدخل لي والو كشخص معايا في ليكيب، ما تدخل لي حتى شي. انا تنانفيستي عليك الفلوس باش نبينك للناس، باش نعطيك فرصه. شي ديجا لو فيت ديال انه نعطيك فرصه تجي ليكيب ديال اوموغاجي وتكون مع يسار وتكون مع رشيد وتكون مع باسو ومع سعيد مع ليكيب كلها وايوب ادري وكوثر وهذا، راه خصك تخلص عليها. راه حنا كنا تنخلصوا باش نتلاقاو مع الناس، عمرنا حلينا فمنا. وزياده على هذا الشيء كامل بنادم مني تيبغي يقول خاصو يقول الخايبه والمزيانه. ولكن ملي كنقولوا الاستعباد اش من استعباد؟ واش من اش خلنا عليك بالله دابا بانه انت كيفاش شنو استعباد؟ دابا نتوما تتخيلوا في البيرو عندي العبيد ما كنتخيلوش عليهم الحجر هذا غير كلام والصخر والشمس وتنحرت عليهم. في 2018 حنا الرمضان يقولوا هضره منطقيه صاحبي. علاش بالضبط هاد السيد هذا اللي قال هاد الهضره هادي؟ هذا يمكن الوحيد اللي يقدر يقولها على هذوك ليكيب كامل اللي معايا ماشي رجال. الوحيد اللي يقدر يخرج يدوي فيهم هو هاد السيد هذا. واش صحيح هاد الشيء ديال الاستعباد من صحيح بهذه الطريقه؟ انا تنقولها وتنعاود ناكدها. انا انسان مطلوق مع الناس المقربين ليا. نقدر نصيفط لك اوديو، نقدر كذا الاوديو تنقول لك كل ما كانتش عنده النيه ديال نيه خبيثه ما يبقاش عنده، ما يخرجوش في هذه الوقيته هذه، حيت تنصبنك على شي حاجه اللي درتيها مضره ليك ماشي مضره ليا. انا راه قاد براسك. وزياده على هذا الشيء كيفاش انا مالي؟ واش السيد معايا في ليكيب وتتقول لي وانا مالي؟ وفين هي هاد الايكيب؟ فين هي هاد الماناجر؟ فين هي هاد الماناجمنت؟ فين هي شنو نخليه يدير اللي بغا؟ ما خصنيش نخلي. انا قلتها لك ديك المره قلت انا اللي معايا في ليكيب ما خصوش يحاول تنتفاداو ما امكن اننا نوقعوا في الاخطاء اللي غادي تجر علينا واحد الصداع ولا واحد المشكل. داكشي علاش منعتي الناس يتكلموا على المقاطعه مثلا؟ نهائيا ما منعت حتى شي واحد، ما منعت حتى شي واحد من انه يهضر. الحاله ديال رشيد رفيق، لا شوف الحاله ديال السواقيله رشيد واش دابا دخلنا عليك بالله؟ رشيد رفيق بقده وقامته. ما كرهتكش تاجل هذا الموضوع تنساليو هاد لابارتي بعدا عاد باش ندوزو لحاجه. ما يبقاوش لينا الوقت بزاف. لا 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 بغي نهضروا على هذا الشيء كامل غير ندوزو لحاجه بحاجه. فين وقفنا في الفلوس. 1500 درهم دازت 1500 درهم. عندي ورقه. واش عندي ورقه وما انا ما غاديش نبينها، راه وريتها لك في الاوف باش احتراما للناس وداك الشيء، حيت انا ماشي دري صغير ما نهبطش لهذا المستوى. عندي ورقه تثبت بانه هذاك السيد اللي خرج ويا الداعي انه تيتسالني. مسيني ورقه بانه ما تيتسال لا الشركه اللي تنسيرها لا الشخص اللي هو عبد العالي المهر شي درهم في الفلوس. ما سينا عليه بلاتي، ما سينا عليه لا تحت طائله التهديد. لا راه الناس راه ما عرفتش شنو باغيين. راه الشركه راه ما فيهاش هذا السيد بوحدو. كيفاش كتدبر الامور ديال الفلوس؟ فيها لي زارتيست. شوف كيفاش كتدبر الامور ديال الفلوس. ملي تنديروا ان سبيكتاكل راه ماشي دوك لي زارتيست اللي طالعين لاسين هما اللي تيتخلصوا فقط. راه كاين ديكور، كاين حمله اعلانيه قبل، كاين لي زاكسسوار تيتشراو، كاين ايكيب تكنيك كلها، كاين لاصال، كاين بزاف ديال الحوايج الناس ما تيردوش البال. الناس تيشوفوا غير حكا حيت انا اللي جمع دوك الدراري. علاش نهار كانوا كل واحد فيهم في قنت مليوح في قنت حتى واحد ما مسوق لهم، ما كانوش الناس يهضروا. ملي جمعتهم انا وليت انا تندير لهم وتنفعل. واش دابا دخلنا عليك بالله يسار ولا رشيد ما غاديش واحد النهار يفيقوا مع الصباح ويقولوا مع راسهم هاد السيد هذا تيدير لنا وتيفعلنا نمشيو ونخليوه؟ شنو اللي شادهم؟ واش تقول لي كونترا راه سطحيه، اللي بغى يمشي راه يمشي في حاله. راه انا
تنآمن بشي حاجه سميتها العلاقات الانسانيه، وهذا السيد هذا عارف العلاقه الانسانيه اللي كانت عندي معاه وشنو درت معاه انسانيا، والله على ما اقول شاهد. شوف فيها الرمداني عافاك، انا كنشوف فيك انسانيا درت معاه بزاف ديال الحوايج زوينين، ولكن حيت الطبيعه الانسانيه فيها واحد والنيه كانت خايبه، بانوا الحوايج الخايبين باش يبان طاليس تيسب وتيدير وتيفعل وتيترك. وانا تنقولها وتنعاود، انا انسان قاصح في الخدمه، ما تنقش من الناس، مي تنبغي بنادم يكون واخا تندير الضحك راه ما تنفركش النهار كامل، ما تنضحكش النهار كامل، الضحك تنخدموه بالمعقول باش الناس اللي تضحك ماشي حنا اللي نضحكوا. بمعنى الفلوس ما كتظلمش الناس وما تنظلمهمش. رانا هاد الصفات تلصقت ليا، غير تلصقت ليا. لا ماشي حيت الناس قد ما عطيتي راه البحر وما كرهش الزياده، راه ما تعطي لواحد القدره الفلوس حيت تياخذ هو وتياخذ الاخر وتياخذ الاخر وتياخذ الاخر. راه باش كلشي يبقاو، باش تبقى هاد ليكيب مجموعه، درنا واحد العمل راه خاص كلشي يستافد، وحتى واحد ما كياخذوا باش كلشي تياخذ بحال باش حتى واحد ما يبان واعر على الاخر ولا الاخر مجهد على الاخر. ولا وصلنا للمستوى ديال انه لا انا تنكتب ليه واش انا عمرني ما درت شي عمل فني، جيتي سيادتكم عاد تكتب لي انا، تيقول لك انا كتبت السيت كوم، بلاتي تيقول لك انا كتبت السيت كوم. هذوك ليكيب اللي ضاربوا على السيت كوم اللي هما ايوب ادري، سعيد وديع، سميتو ابراهيم قباج، ياسين غلفان، جواد الحلو. على ما نحسبوا هاد الناس هادو، انا كاع انا تنقول انا سميتو بالجينيريك. علاش تحط تكتب سميتو بالجينيريك؟ راه تفرج في السيت كوم، تفرج في ولاد علي، تفرج في سحليف، اللي يكتب شي حاجه تتنسب ليه. راه لا يعقل انني انا ما حاضرش مع الدراري في الكتبه وغادي نجي ونقول لي راه كتبنا هادشي، ونقول لهم حيدوا سمياتكم ديروا سميتي حيت انا اللي واعر. راه زعما نفكروا فيها بالعقل، راه لا يمكن. ثم الناس قدامها كل شيء، لي جينيريك كاينين، قراو لي جينيريك وشوفوا شنو كاين. انا ملي تنكتب راه تنكتب سميتي كتبت، حيت انا تنوقف على الاعمال كلها اللي تنديرو دو ا زد، شي يكتبوا الدراري وتنصحح من بعده. هذه مساله عاديه جدا. حمزه الفيلي اللي باقي في الفرقه طاليس، بلاتي باش نكمل لك. كاين واحد الوليدات هاد اللي جداد ملي تيدخل ليكيب تنجلسوه معنا باش يتعلم كيفاش تكتب السيت كوم، باش يتعلم كيفاش تكتب سلسله، باش يتعلم كيفاش تكتب سكيتش، باش يتعلم كيفاش لافان فين تقدر تبدا وفين تقدر تسالي. وقيلا هذا السيد هذا من يجلس معنا غير ديك الجلسه ولا تيحسبها علينا، غير جالس معايا واخا تيسمع ولا تيحسبها عليا. انا راه ما محتاجش ليه ولا بمعنى ما كتبوش الناس، ماشي ما كتبوش، ملي تيكتب شي حاجه راه تيستحقها وتذكر ليه سميتو. ثانيا هاد الصداع كامل ناض من وراء هاد الشخص هذا ما لقاش صورته في الجينيريك. انا كطاليس تندافع على الصوره ديال ليكيب والناس اللي معايا، اللي ما معاياش ما تنعرفوش. بمعنى ان هذاك الوليد واحد النهار جا عندي وقال لي خويا انا باقي عندي كل شيء بالتوثيق بلي زوديو بكل شيء، ولكن انا قلت لك ما غاديش نسمع هذا الشيء باش ما نحرقوش هو ونريبو. حيت واحد النهار جا عندي قال لي يا خويا انا راه بغيت نحبس مع ايموغاجي وبغيت نبدا واحد التجربه واحده اخرى جديده. قلت لي واش مقتنع؟ ناقشت معاه 2 المرات، قلت لي شوف انا ما نهضرش معاك دابا، سير دورها مازال في راسك ورجع نديرو جلسه واحده اخرى وقول لي شنو بان لك. مشى فكر جا عندي قال لي انا بغيت نمشي كذا. الله يسهل عليك، بديتي تجربه واحده اخرى، علاش باقي تابعني انا؟ شنو تقول انا تنتسالو وتنعطيه وكذا وشنو؟ انا تفاديا للمشاكل تنعيط الناس نهار تيبغي يمشي في حاله ولا كذا ولا كذا تنعطيه فلوسه. هذا من جهه اخرى راه كاين شي حوايج خاص بنادم يفهمهم. راه تنخدموا مع شركات كبار اللي ممكن ومن الوارد جدا انهم ما يخلصوكش في واحد العمل من بعد 6 شهور 9 شهور. وهذه المساله راه عندكم نتوما في الراديو، عندكم في لوسيت، عندكم في كل شيء 9 شهور، عام، عامين. دونك انا تنصبر حتى دوك الناس يخلصوا لها باش تاخذ فلوسك. يمكن هما هذاك تعطل عليه فلوس يقول لك لا وانا وما نديرش. انا راه كاين اعمال اللي خدمت فيهم الى يومنا هذا باقي ما تخلص فيهم، دازت عليهم عام وزياده. عمرني هزيت ميكرو غنسب هما عليهم. حمزه الفيلاني باقي في الفرقه؟ باقي. وإلا ما بقاش فين كاين المشكل؟ لا واش باقي؟ حاليا تنقول لك باقي، وإلا ما بقاش
فين كاين المشكل؟ اسمع نقول لك انا واحد السيد اللي قلت ممكناش ممكن حتى واحد ما يبقى في الفرقه ممكن وممكن كلشي يبقى. شنو وقع هاد الايام مع حمزه الفيلالي؟ ما وقع حتى شي حاجه. ما يمكنش. شوف اسمعني الله يجازيك بخير. الناس تتكثر القيل والقال، راه عادي جدا انني ما نتفاهمش مع شي واحد في الخدمه. مساله عاديه. علاش صاحبي ملي ما تنتفاهمش طاليس مع شي واحد سافو دير راه طاليس نصاب وداليه وفعليه وترك شنو واقع مع حمزه الفيلالي؟ ما واقع حتى شي حاجه. واش انا صورت مع السيد حتى السيمانه اللي فات السيت كوم وسالينا في 2 جوغ في رمضان وحنا تنصوروا؟ شنو واقع مع حمزه الفيلالي؟ وإلا وقع شي حاجه من بعد هذوك مشاكل داخليه تتحل داخليا، ما نخرجش انا نسب فيه ولا يسب فيا ولا يدير ليا. وارد جدا. شوف المغادره مدرسه راه عمرنا ما تندخلوا ليها وتنتخلصوا منها، ونهار تنتخرجوا منها تمشي وتنقلبوا راسنا باش نخدموا. انا نهار قريت عند حسن الفد راه عمرني قلت دار ليا ولا فعل ليا ولا ترك ليا ولا خرجت وخدمت على راسي بوان فينال، حيت نعرف حاجه وحده هي الخدمه. ما نبداش نسب في اعراض الناس وندير ونفعل ونترك وكذا. انا تنقول لك وتنعاود لك اللي باغي يريب طاليس يريبوا بالخدمه، يمشي يجيب شي اعمال احسن من هادشي اللي تيدير طاليس. اما اوديو ولا فيديو ولا من بعد شي واحد اخر يقول لي راسو يدير فيديو ولا نفس الشخص اللي تيدير فيديو ولا كذا، لا يسمن ولا يغني من جوع. بالنسبه ليا الناس عارفيني كيفاش دير، ليكيب ديالي عارفاني كيفاش دير. كاينين هاد الاعضاء دابا ديال الايموغاجي الساريات اللي الحمد لله باقيين مجموعين وتنوجدوا الحويجات وحدين اخرين جايين. ممكن واحد ما يبقاش معنا، راه واش انا الاول ولا الاخر؟ مساله طبيعيه، مساله صحيه. واش طبيعي انه حياتك كلها في هذا الراديو؟ واش طبيعي انه تمنع ناس يتكلموا على موضوع معين بحجه انك انت الماناجر ديالهم؟ المقاطعه منعتي الناس يتكلموا عليها؟ لا دابا الناس تتكثر الهضره والقيل كلشي الناس. نسولك سؤال واحد القلب، حنا منين جينا السي رمضاني؟ انت جيتي من لا حنا منين جينا حنا منين طلعنا؟ اش بان لك؟ منين جينا حنا كاملين؟ هاد الوليدات كاملين تيهضروا، وهاد القجام وهاد الهضره وهاد لي بيرسوناج منين تنجيبوه؟ منين تنجيبوا هادشي؟ جاوب انت. من الشعب. لا بغيتي باقيين تنمشيو عند صحابنا وعشراننا ولي بيرسوناج اللي تنعرفوا باش نجلسوا من عندهم باش نتانسبيرو منهم. ما يمكنش اصاحبي الناس جاو شي وحدين بغاو يقسموا، لا هادو مع المقاطعه لا هادو ما معاش. هادو اللي مقاطعين راهم مغاربه وهادو اللي ما مقاطعينش راهم مغاربه، ولكن حنا راه ما يمكنش حياتنا كلها وحنا تنهضروا بهضره الشعب ونجيو اليوم ونقول لهم لا هزوا يدينا حنا ما معاكمش. رساله واضحه. طاليس 3 ديال الاعمال عندكم في هذا رمضان. اييه ماشي بزاف. الحمد لله. هذا الشيء بالعكس تفرح لي الرمضاني، ماشي تقول لي بزاف. هذا نتيجه لا نتيجه ديال واحد المجهود اللي دار سنوات، واحد 4 سنين وحنا تنتقاتلوا. هذا الاحتكار اللي كانوا الناس واحد الوقت كينتقدوه رجع كيديروا طاليس. لا ما رجعش. لا ليكيب اللي مع طاليس تعطاتهم واحد الفرصه لانهم بينوا على علو كعبهم في المجال ديالهم اللي هو الفكاهه. تعطاتهم اعمال لانهم دراري تيستاهلوا، وهذه نتيجه ديال العمل ديال واحد 3 سنين 4 سنين وحنا تنديروا لي سبيكتاكل حتى واحد ما تيسيق لهم الاخبار. والحمد لله مؤخرا ولاو الناس تيجيو وتيحضروا وتيساندونا وتيشجعونا، وتنبغي نشكرهم لانهم باقيين لدابا تيشكرونا وتيساندونا وتيدعمونا. كانت الماده بقيمه مزيانه؟ كيفاش؟ ما كان داكشي لا بقيمته؟ لا والله ما بقيمته، تنحلف لك بالله. تنحلف لك بالله. لا ما يمكنش ندخل معاك في ارقام. علاش؟ في اطار الشفافيه وقنوات عموميه. لا ما كاين لا شفافيه، حيت داك الشيء شحال كل عمل. حيت حنا كاين خصك تفهم بانه انا تنقول لك اولا حنا ماشي منتجين ديال هاد الاعمال كامل اللي تتشوف في التلفازه. حتى واحد في هاد الاعمال ما درنا لهم الانتاج، يعني حنا جينا بحال الناس ممثلين عيطوا لهم يكتبوا ويتخلصوا ويخدموا ويمشوا بحالهم. شحال دخلوا شحال ما دخلوش هذاك الشيء ما سوقيش. انا مخلص بحالي بحال الاخرين، ني انا ني الدراري كاملين خدامين والله يعاون الله يعاون. كاين خصك تعرف بانه الاعمال اللي درنا حيت حنا تنبغيوها، ورا هاد الهضره قلتها لك فاش جيت عندك، درناها ب2 ريال. حتى واحد في الدراري ما مخلص الكاشي اللي تيستحق. نورمالمون الدراري خاصهم يديروا فيديوهات وينوضوا تيسبوا فيا حيت ما تخلصناش في ولاد علي مزيان، حيت ما تخلصناش في سيدكم مزيان، حيت ما تخلصناش في سحليفه مزيان. ولكن حيت الدراري عارفين بانه حاجه تنتنازلوا فيها باش نجيبوا حوايج وحدين اخرين. بنادم اللي بروفيسيونيل اللي عارف راسو عنده واحد لا فيزيون عنده واحد الاستراتيجيه، ما نوض نسب في الاعراض ديال العباد. لا راه ما خدامش. على ذكر ولاد علي، ماشي كتعلموا الناس الاجرام وكتردوا حاجه؟ جامي. علاش انت مشيتي غير لهذا الكوتي هذا؟ تردوا حاجه الناس فرحانه زوينه وتتفرج وتتصيفط لينا وتتقول لنا، وانت الرمضاني بغيتوا تعلموا درنا لكم هكا، تقول بغيتوا ديروه درنا هكا. علاش واخا الرمضاني علاش؟ واش انت باقي صايم؟ سمعنا تنصوروا بالليل اصاحبي. الناس تتمتع وتتشوف الواقع المعيشي اليومي في التلفازه ديالها.
علاش اصاحبي تنعلمهم الاجرام؟ مال هادشي ما كاينش. كاين. وريني الاجرام في هذيك في سلسله ولاد علي. وكل اجرام. وريني عائله الشفاره تبارك الله. وريني شي شفره درناها، شي روح طيحناها، وريني شي بطانه طاحت. كتعطيو التكنيك. ما كاينش ديال الشفره. عطينا حنا شي حاجه. واش بد لي حلقه؟ انت ما تفرجتيش دار رمضان. طاليس. ما تفرجتيش. لا تفرجت للاسف تفرجت. باش نختموا عموما القضيه بعدا شهاده حق. تفرج وصيفط لي ميساج يلاه وقال لي برافو عليكم. السلام عليكم. السلام يا ربي. هذه عرفتي حيتها في المونتاج انا نقول لك. عرفتي الباطل في رمضان شحال كيسوى. باش نختموا الاعمال رمضان عموما اخويا وبلا لغه خشب، واخا حنا ماشي في قفص التيام، تقييمك ليها؟ هو دابا اولا ما نقدرش نحكموا عليها لانه باقيين حنا في رمضان، نعطيو حنا 5 ايام من الاولى د رمضان. هذه اولا. ثانيا والحاجه الاهم هو انه انا براسي ما نقدرش نحكم على الاعمال لانه انا مشارك بثلاثه الاعمال في رمضان. يعني الحكم الاول والاخير هو الجمهور، عجبو داك الشيء راه يتفرج فيه وغيتبعو، ما عجبوش داك الشيء غيقول لك هذا الشيء باسل وحامض في التلفازه. وعلى العموم هذه الكلمه ديال حامض وباسل وكذا ولات زعما بحال السلام عليكم عادي. انت كيقولوا عليك حامض تيقولوا، ولكن ماشي نتلاقى مع الناس عمر شي واحد ما قال لي شي كلمه لعب ولا شي حاجه ولا. راه شوف نقول لك واحد القضيه اسيدي، راه ما يمكنش باش نختموا يلاه تفضل. ما يمكنش حنا في كارير ديالنا كلها ما نديروش مثلا تكونش عندنا شي هفوه، حنا نبقاو نديروا الاعمال الناجحه وحنا كاع غلطنا. من بعد من الغلط يتعلم الانسان، الا ما غلطناش ما غاديش نتعلموا، دونك عادي جدا. شكرا عبد العلي المهر. شكرا ليك انت، وشكرا للناس اللي تيدعمونا واللي تيبارطاجيو اعمالنا واللي تيتفرجوا في الاعمال ديالنا، ولهلا يخطيكم علينا وترقبوا منا دائما الجديد. الله يعاونكم. شكرا.